على صاحبتي، لقيتها بتقول لي اتصلت بيا وانا في الشغل. مم. بتقول لي مروه مامتك كويسه؟ قلت لها اه ماما بخير. قالت لي بجد؟ قلت لها ايوه في حاجه ولا إيه؟ قالت لي اصل انا شفت اختك هند ماشيه في الشارع مدهوله وشكلها غريب كده اهوت وعماله بتعيط. قالت لي وعينيها ورمه قد كده، اول مره ما الاقيش اختك هند ولا متانتكه ولا لابسه ولا حاطه الميك اب. انت عارفه هند اختك طول عمرها عايقه وما بتمشيش غير على سنجة 10. قلت لها متاكده ان دي هند اختي؟ قالت لي وانا تايهه عن هند. قالت لي لدرجه وان هي ماشيه بتعيط وماشيه شكلها ما يعلم به غير ربنا. قالت لي حتى ما اخدتش بالها مني. قلت لها متاكده يا نهله؟ قالت لي اه والله العظيم يا مروه، يعني وانا هكدب عليكي في حاجه زي دي؟ احنا ما شفناهاش من يوم موضوع ما جت من يوم ما نصبت من عليكي يوم ما نصبت عليا في في الفيزا. المعاش ما والفيزا. شفتهاش وقلت لها سيبي الفيزا وسيبي المعاش. قالت لي لا مالكوش حاجه عندي. ولو جوزي طب الفلوس يا بنتي ال 200,000 جنيه؟ لا. لما يبقى المشروع ما شفتهاش وما نعرفش عنها اي حاجه. ليه يعني هو مشروع مع وما اني عايزه، نجحش لا ده نجح. آه. ده نجح وغيروا الشقه وغيرت بنتك العربيه والذهب اللي كانت لابساه، وكانت كل شويه تنزل على الانستجرام تفرجنا تحرق لي دم انا وانتي. طب بصي، بس حاجه غريبه ان هي تعيط. يا ترى ايه اللي حصل؟ يا ترى ايه اللي حصل؟ على رأيك صحيح. ده بصي يعني ده هي ماشية من هنا وكلها ايه؟ كبرياء ولا ده هممها. ده 8 شهور ما نعرفش حاجه عنها غير بس بشوف الاستوريهات. وحتى لو كان ربنا صالح حالها ما جابتش تجيش. الفلوس ليه؟ ما تجيش تقول لامها حقك عليا خدي، انا غلطت، انا استثمرت فلوسك، خدي. لا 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 لا. خلي المال الحرام ينفعها. انا قلت لك يا وهي مروه. فاكره هينفعها. هي بس هتعلى تعلى ما طار طيرا وارتفع الا كما طار وقع. واقع صح. وانا قلت لك انا هقعد قعدتي دي وهسمع المال ده هيخش عليها ازاي. قلت يلا لك حسبي الله ونعم قلت الوكيل لك في كل يلا ظالم يلا يلا. وكل اللي بيقبل حقوق انا الناس. مفوضه امري لله، انا مفوضه امري لله. كانش عشمي بس فيكي انا كده يا هموت هند. واعرف في ايه يا ماما. خبر بفلوس بكره يبقى ببلاش، ولا يهمك بكره خبر يجي لنا برضه لغايه عندنا. بس برضه انا مش عارفه في ايه. سيادتك بس اقول لك على حاجه ماما، مم. مهما كان دي برضو ولا نسال فيها. كبري ما زي ما قلبها قاسي علينا وقبلت تاخد معاشك. قعدت قد ايه تاخد في معاشك وتنهب نصه وتاخد الفلوس اللي محطوطه في البنك. قلبي مش مطوعني يا ماما، قلبي مش مطوعني ادعي عليها. خلاص كبري دماغك بقى، عشان انت كل ما بتقولي لي قلبي مش مطوعني بتحرقي لي دمي. انا قايمه ماما. ايه يا مروه؟ ايه يا ازاي؟ مروه؟ ازيك؟ ايه ده وانت ليكي عين تجنه؟ انا جايه لامي يا مروه. ايه جايبه لنا الفلوس وجايه؟ فين ماما؟ ماما فين؟ ايه ده هند؟ هند ازيك يا ماما؟ ازيك؟ لك عين؟ لك عين يا هند؟ لك عين تجيلي اقعدي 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 يا اخرة عمايلك، اخرة عمايلك. ايه اللي جرى؟ ايه اللي جرى؟ احكيلي. ولا اللي انت فيها ايه اللي انت فيه ده؟ وايه اللبس اللي انت لابساه ده؟ ايه الدهوله اللي انت فيها دي؟ محمد يا ماما. ايه البهدله اللي انت فيها دي؟ ايه ده؟ في ايه؟ يا بنت اتكلمي، في ايه؟ محمد ماله؟ خد الفلوس كلها وسافر وراح يتجوز هناك. وسابك؟ هو ده اللي سرقت امك عشانه؟ يا ابني يا امي ما عملت كده، سامحيني ارجوكي سامحيني يا امي. سيبيني يا هند، سيبيني، انا مش قادره انسى اللي عملتيه في. خد الفلوس كلها يا مروه ومشي يا مروه. خد كل الشقه اللي انا عملته من امك واخد كل حاجه وخدها ومشي. انت سلمتي له الحاجه ازاي؟ يعني ايه الفلوس اخدها؟ انا مش فاهمه. يا مروه انا كنت عامله كل حاجه باسمه. امنتي له هو؟ ايوه كنت عامله له كل حاجه، حتى المشروع ده هو دخل فيه باسمه. لما خد الفلوس بتاعت امك اخدها برضه، واللي كانت في البنك كله كان بيقول له باسمه. طب محمد خليه حاجه باسمي. يقول لي لا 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 عشان امك واختك ما ياخدوش منك حاجه ولا يرفعوا عليك قضيه. وضحك عليا يا مروه، ضحك عليا. يعني عمل فيك اللي انت عملتيه فيا يا مروه. ما انت يا هند اخدتي مالنا وفلوس امك واختك عشان تديه لجوزك، وانت فاكره ان واحد زي ده قبل يخليكي تاخدي حق مش حقك. تعرفي ان ده يبقى امين؟
تعرفي ان هو هيبقى واطي زي ما قبل، بدل ما قالكيش حرام ولا عيب ولا ما ينفعش، يبقى هيعمل فيكي كده. ده جزاتك، ده جزات ان انت نصبتي على امك، قعدتي كام شهر تنصبي على امك وتاخدي نص معاشها. ولا قال لي ولا قال لي ولا كله سلف ودين، كله سلف ودين يا هند. اللي عملتيه فيا مش ماشي في بنتك يا انا أمي. مش شمتانه فيكي، بس انا صعبان عليا. على كده اتجوز مين بقى؟ تخيلوا اتجوز مين؟ تخيلوا اتجوز مين؟ اتجوز مها صاحبة عمري. كمان مها اللي كانت معاكي في كل المشاوير وفي كل حاجه. يعني الضربه جاتلك من صاحبه عمرك وجاتلك من جوزك واخدوا كل حاجه. اتاريها كانت بتكلمني. وفين دهبك؟ خد كل حاجة يا مروة. حتى دهبك اتاخد؟ وانت ازاي اعطيتي له دهبك؟ خد كل حاجة، ما سابليش غير الدبلة والحلقة بس. خد كل حاجة يا مروة. كله سلف ودين، كله سلف ودين يا هند. سامحيني يا أمي أرجوكي، كله سامحيني سلف يا أمي. ودين. أرجوكي سامحيني يا أمي، سامحيني. والله يا هند انا مسامحاكي، يا بس ذنبك. صعبان عليا انك تعملي فيا يا كده. ذنبك يا أمي، سامحيني. يسامحك لما اخدتي فلوسنا رحت اعطيته له، وانت كنت فاكره ان واحد شبه ده قبل ان هو يخليكي تاخدي مال امك واختك، ان دوت هيبقى راجل كويس؟ اهو زي اللي انت عملتيه فينا بقس منه، هو اللي عمله فيكي، وخانك مع اقرب صحابك وخانك مع اقرب الناس. هو انت فاكره ان المال الحرام بيدوم؟ ده بياخد الحلال معاه، وهو اخد الحلال بس، ده اخد جوزك ووقعك في صاحبه عمرك، ودي بيتك اتخرب ودهبك اتاخد وكل حاجه. رجعتي تاني يا مولاي توك ما خلقتني. لنقطة الصفر. يا رب تكوني اتعظتي، يا رب تكوني حسيتي بغلطتك، يا رب تكوني عرفتي ان نهايه الحرام وحشه. مهما تدومي، مهما كنتي بتصوري لنا في الانستا وتبين لنا الذهب وتبين لنا العربيات الجديده والاماكن اللي بتتوسعي فيها، عرفتي ان ما بتدومش. عرفتي بتقعدي تعلي وزي ما بتعلي زي ما بتقعي طالما ظالمه. عرفتي غضب الام يا هند؟ خلاص يا مروة. عرفتي لما ما تعرفيش تراضي امك، لما امك تحط فيكي ثقه وانت تخذليها؟ جربتي؟ شفتي؟ سامحيني يا امي، شفتي؟ سامحيني. ارجوكي سامحيني يا امي، سامحيني. اعمل ايه يا هند؟ اعمل ايه؟ مفيش في ايدي حاجه غير انك سامحيني عشان ربنا يرفعني البلاء ده. سامحيني. جربتي خلاص؟ جربتي وعرفتي والله غلطتك؟ امك لو سامحتك انا مش قادره اسامحك. يا رب تكوني اتعلمتي. لو هي تسامح هي امي تسامح، اما انا مش قادره اسامحك هعمل ولا إيه يا مروة؟ وفي نفس الوقت مش قادره اشمت فيكي. هعمل بس اللي حصل لك ده اكبر عقاب يعرفك ان شيطانك وحبك لنفسك عم وصلك لفين، بسبب انسان سامحني. خاين. ما يستاهلش كل اللي عملته عشانه. خنت امي وخنت اختي عشان واحد خاين. ما لازم الجزاء يكون من جنس العمل، لازم. طبعا هو ده الجزاء من جنس العمل. جربتي بقى؟ لا حول ولا قوه الا بالله. كله لا سلف حول ولا ودين. قوه. وهو برضه سافر واخد كل حاجه، اخد مال مش ماله واخد مال عياله. كله خدوكم. ما سابليش ان شاء الله حاجة. يصرفوا على مرضه. بصي يا سامحيني بنتي. يا امي، سامحيني بالله عليكي، سامحيني. انا جوايا نار. بس اهم حاجه حبيبتي، حطي عيالك في عينيكي وعلميهم البر بيكي، عشان ما يتعملش فيكي اللي انت عملتيه فيا، عشان الدنيا سلف ودين.